Bonjour، اليوم غادي نجاوب على الاسئلة اللي كتسولوا على la carte مرجان. كيفاش نقتصد مع بطاقة مرجان؟ La carte مرجان هي احسن طريقه باش تقتصدوا كل يوم على طول العام. ملي كتشريو les produits ديال la filière Exclusive M، اللي هي منتوجات معروفة ب la grande qualité ديالها، contrôlée، ما فيهاش les antibiotiques والمواد الحافظه، كتقتصدوا 10% ديال الثمن اللي كيدوز directement la carte مرجان ديالكم، وكتقتصدوا également jusqu'à 20% كل شهر على اكثر من 400 منتوج من les produits du quotidien اللي كتستعملوا كل نهار. كيفاش نقتصد على المنتوجات الطريه filière Exclusive M؟ غادي تعرفوا منتوجات filière Exclusive M بهاد العلامه. وباش تقتصدوا 10%، c'est facile، il suffit دوزو la carte مرجان ديالكم فاش تكونوا في la caisse. كيفاش نقتصد على 400 منتوج يومي؟ كل شهر مرجان كيضمن لكم اقتصاد على اكثر من 400 ديال المنتوجات اليومية المفضلة عندكم، وكتقتصدوا في هذه المنتوجات 10 و 20%، وكتعرفوهم بهذه العلامه. كيفاش نعرف الرصيد ديالي في بطاقة مرجان؟ Ce qui est vraiment pratique avec la carte مرجان، c'est que يمكن لكم تعرفوا en détail شحال اقتصدتوا في كل منتوج، votre ticket de caisse et votre application مرجان. ودابا عرفتوا كيفاش تقتصدوا، وعليكم ب la carte مرجان.